بعد ما شفنا لا كرواسونس ايكونوميك، ثاني مرة بنسجل نفس الفيديو هي irregularity لا كرواسونس. إذا كنت غير مشترك فاشترك في القناة، فعل الجرس ليصلك كل جديد، وهيا تابعنا حتى النهاية. مرحبا بالناس الكل. اليوم درسنا على irregularité de la croissance. هو مش جديد لكن أنا سجلته فيديو عم نول نعاوده سنين ما يسالش، على خاطركم على خاطر عيونكم يا سيدي تدللوا. المهم بعد ما شفنا لا كرواسونس ايكونوميك واللي هو ما هو جديد، سجلته في اول مقطع في الحياة في الاشياء، سجلته وعودته من جديد ما يسالش على خاطركم يا سيدي تدللوا. شكون عندي حسيلو. المهم باش اليوم نشوفوا الريغولاريتي دو كرواسونس. الكرواسونس ايكونوميك ماهيش ديما نفس النيفو. كرواسونس ايكونوميك راهي ديما مرة تطلع مرة تهبط، واضح يعني هذاك علاش فما فليكتياسيون، مرة تطلع مرة تهبط، الحاجات هذه تتعاود سيكليك. بالنسبة للكرواسونس ايكونوميك كما قلنا فما لي فليكتياسيون هي مانيير بلوز او موان سيكليك. يعني السيكل هذه يعني الدورة دي او مش عارف شنو ديما تتعاود، واضح ولا؟ السيكل هذه منين تتكون؟ مناش تتكون السيكل؟ على خاطر في الكورب كي نشوفوا الكورب تاع الكرواسونس ايكونوميك نلقوه في مرة طالع مرة هابط، يطلع ويهبط يعني، فهمتني ولا؟ كيما التيار الكهربائي مرة يطلع مرة يهبط. كيفاش يا سيدي السيكل هذه مناش تتكون؟ السيكل هذه نشدو السيكل نحاول بالكوب ونشوفها شنو في وسطها. الناس تتكون يا سيدي السيكل هذه. السيكل اول حاجة من فاز اسمها اكسبونسيون، فاز اسمه اكسبونسيون. الاكسبونسيون ضايع فيه المواصفات نتاعها فيه انه هو تو دو كرواسونس دو بي بي نتاعه يكون augmentation de la croissance, voilà, taux de croissance économique, taux de croissance annuel. Le taux de croissance de la PIB c'est l'augmentation في l'expansion شو اللي يطلع يعني اكسليري يعني بصفة سريعة جدا. بالنسبة للبي بي augmentation accélérée de PIB et des autres indicateurs، يعني كل شيء طالع، كل شيء يجري، كل شيء اكسليري مانيير اكسليري، كل شيء بجري يعني، فهمتني ولا؟ كل شيء بجري شيء بوغاتي كل واحد بدخل 5 ايام وماشي يعني فليش. حسيلو البي بي طالعه، الكونسوماسيون طالعه، الانفستيسمون طالعه، تو دو كرواسونس هذا اكسبونسيون كل شيء اكسليري من اكسليري، كل شيء سي لاغمونتاسيون. ثاني حاجه هي بوان، عندنا دو بوان، ركز معايا، دو بوان، عندنا تروا فاز و دو بوان. عندنا الفاز الاول هي الاكسبونسيون، بعد تالي نمشي للبوان اللي هي لو بوان دو كريز، هو البيك اللي نقولوا فيها، مش البيك بتاع فري فاير، المهم البيك اللي هي القمه، واللي هو يسموه ماكسيموم سيكليك. يعني بعد الاكسبونسيون باش توصل فما كريز، هذا الكريز هذا تمهيدا للسقوط. انت وصلت للقمه تو تطيح، واضح؟ طلعت الجبل دونك السفح نتاع الجبل اكيد اكسبونسيون طلع بعد تالي توصل مرحله لفوق القمه، بعد تالي تولي تهبط، واضح ولا؟ نوصلوا للقمه اللي هي البيك واللي هي الكريز البوان واللي هي الماكسيموم سيكليك، واضح؟ اللي يسموها بوان دو روتورنمون سوبيريور، ويسموها كذلك ماكسيموم سيكليك والا البيك، واضح ولا؟ يعني هذه باش تمهيد للهبوط يعني، واضح ولا؟ باش نهبطوا باش نرجعوا لوطا يعني. ثاني فاز اللي هو ريسيسيون اللي هو ريسيسيون هذا باش شنو المواصفات نتاعه في السيكل هذه اللي هي الفاز دو ريسيسيون. هو فما بيس دو تو دو كرواسونس دو بي بي، فما بيس دو تو دو كرواسونس دو بي بي، شو لا نهبط يا سيدي تو، اللي هو ولكن يبقى ديما بوزيتيف، ما هوش نيجاتيف لكن يبقى ديما بوزيتيف. فما ديمينيسيون، فما بيس لكن يبقى بوزيتيف، مازلنا ما طحناش تحت الصفر، واضح؟ هذا في الريسيسيون.
كذلك البي بي اوغمونتاسيون رالونتي سلحفت، يعني يمشي بشوي. ثم اوغمونتاسيون صحيح لكن رالونتي، ما هوش كما اكسبونسيون سريع، لا هذا بطيء جدا في الفاز دو ريسيسيون. ثالث فاز اللي هو الديبريسيون. والله لا طيحنا عليه ان شاء الله، طيحناش في الديبريسيون، الله يستر. المهم في الباك ياسر، في الباك في الناس باش تطيح ديبريسيون، والله يستر، على خاطر ربما يتوقع حاجة يلقى حاجة فيطيح ديبريسيون. اكزرزيس يستصعب عليه ديبريسيون، خاصة في البنات دي. المهم لكن الأولاد ديما تحس مبين بلفتة، لكن هني البنات ياسر يحسهم ماخذين الأمر على محمل الجد، فتستصعب عليك اكزرزيس فتطيح ديبريسيون. حاول تبدل الجو، سيب عليك وكو سكر كراسة وكو سلام عليكم، ولا اسأل واحد مثني تلقاش متأزمة واحد تاكل بعضه وبكي واحد. فتح قوسين نرجع للدرس. المهم الديبريسيون هو في التو دو كروسونس، في الفاز ديبريسيون فما تو دو كروسونس ايكونوميك، تو دو كروسونس انويل دو بي بي باش يولي نيجاتيف، ديفيان نيجاتيف باش يولي بالموا، واضح؟ هذايا في الديبريسيون، بالفاز ديبريسيون. بالنسبة للبي بي كيفاش تكون؟ فما بيس دو بي بي باش يطيح البي بي اكيد ما عادش يطلع، ماشي يعني مش ما عادش يطلع لكن تطيح بيس دو بي بي. اوتر غروندور ايكونوميك، يعني باش تطيح البي بي، باش تطيح الانفستيسمون، باش تطيح الكونسوماسيون، باش تطيح برشا حاجات اخرين، باش تصير فما حكايات اخرى اللي هي تو دو شوماج باش يطلع، الفازات هذيك الكل يعني واضح، باش البلاد تدخل في ازمه اقتصاديه. يعني كي يطيح التو دو كروسونس وطيح ونوصلوا للفاز دو ديبريسيون في السيكل دو كروسونس. تاو نمشي للبوان الثاني، هي كما قلنا احنا دو بوان اي تروا فاز. شفنا تروا فاز اللي هما الاكسبريسوس مش عارف، الاكسبانسيون، الريسيسيون والديبريسيون، هذا تروا فاز. ودو بوان شفنا البوان الاولى اللي الكريز اللي هي ماكسيموم سيكليك واللي هي البيك، واضح اللي هي بوان دو ريتورنمون انفيريور اللي هي باش نطيحو. لكن الريبريز اللي هي بوان دو ريتورنمون سوبيريور، يعني الريبريز باش نعاودو من جديد، يعني كيما نقولوا فيها باش نعاودو ريبريز، باش نعاودو من جديد، واضح ولا؟ اللي هي سموها بوان دو ريتورنمون انفيريور، يعني كيما نقولوا فيها يعني بوان نوفيل اكسبونسيون، يعني البوان تاع باش نبدو اكسبونسيون جديده. وهكذا دواليك يعني الكرواسونس ولا الكرواسونس ايكونوميك فيها السيكل هذه تتكون من ثلاث حاجات، دو بوان اي تروا سيكل، وديما يتعاودوا، لان الكرواسونس ماهوش ديما طالع ماهوش ديما هابطه، ماهوش ديما نفس خط مستقيم، لكن هي ديما طالعه وديما هابطه كالموج وكما الضوء غير متناوب. المهم هذا علينا احنا ايكونوميست دخلنا في الضوء. الحاصل هو الفاز دي او مش الفاز، السيكل تتكون من تروا فاز اي دو بوان. دو بوان اللي هما بوان دو ريتورنمون انفيريور اللي هي كريز يسموها بيك ولا ماكسيموم سيكليك اللي هم باش نطيحوا، وصلنا للقمه تنطيحوا منها. بعد تالي الريبريز اللي هي بوان دو ريتورنمون سوبيريور واللي هو نتاع النوفيل اكسبونسيون، تمهيد للنوفيل اكسبونسيون. وعندنا تروا فاز اللي هي الفاز الاولى اللي هي ريبريز، الفاز الاولى اللي هي اكسبونسيون، ريسيسيون اي ديبريسيون. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ضغط على الاشتراك والتفعيل السلسله كل جديد. التقينا فيديو قادم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بالنسبه اللي يحب يقرا جيستيون مرحبا به ان شاء الله. المهم تنبرعكم بيومين في الجمعه ان شاء الله، يحب يقرا مرحبا، وان شاء الله ربنا ينجحكم ونسكن. السلام عليكم.